صباح الخير، كلشي مزيان بخير يعني كي صبحتوا. اليوم هو ثاني نهار ليا في طنجة مع الفاميلا. ايوا دابا واحد شوية باش فقت وضربت لي واحد الفطيره نعم سيدي وواحد التدويشه، ودابا واحد شوية ان شاء الله نعاودو نخرجوا ان شاء الله. ها هو السي يحيى تا هو. خويا بنت الناس. بنت الناس. واش حنا يلاه فقنا وبغيتي تنعس اصاحبي؟ لا بنت الناس. اش؟ بسلامة. بسلامة. الله. الزعيم والله يحميك ولا الزعيم. نوض اصاحبي، نوض الزعيم. المهم هذا راه ولا هو الزعيم، مسيطر على كل شيء. هذا ما خصناش نقدروا نهضروا معاه، فهمتونا الاصدقاء. هذا خرج ليا من البيت، خرج. حاضر اخويا حاضر. خرج. يلا السلام عليكم الاخوان، نتلاقاو من بعد. الله على منظر كيجير، يا سلام يا سلام الأصدقاء. با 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 البحر البحوري. الزعيم كمان تبارك الله على الزعيم، الله يحفظك. راك ناضي الزعيم جامد. نمشيو نشوفو دابا هرقل ياك؟ واخا الزعيم. إخوان اللي به هاجر، إلى اللقاء. الجو رائع والله إلا شهيت لكم هذا الجو هذا. الشاطئ راه والعيق، بان لي فيه اتساع تبارك الله، نيت كاين اتساع تمايا. دابا ندخل ان شاء الله الى مغارة هرقل. خلصت 30 درهم الا خلصت. شوف هاد المغارة هادي كي دايرة. يا سلام يا رباه يا الله. والله الا داكشي ديال الافلام. هاد الحجرة كيهبطها سبحان الله العظيم، تنحتات الراس هاد الحجرة هادي منحوته سبحان الله العظيم. هانتوما ندخلوها، خصني نتحنى. هانتوما اوبا هاني. الظلام الحالك. هنا ما كاين الضو مجهد، ما تيبانش مزيان هنايا. وكيف واش من كيف هذا يا رب. نرجع دابا في حالتي. مغارة هرقل. إلى اللقاء أيتها المغارة. Pour une autre prochaine fois. La prochaine fois, Inch'Allah. أنا جيت دابا لواحد الغابة سميتها غابة بيرديكاريس، ندخلو نستكشفوها. يلا let's go. يمنع دخول الدراجات، مرجو عدم إطلاق الكلاب، يمنع الاقتراب من الحيوانات. حاضر. بيرديكاريس، الغابة تبارك الله، الشجر قداش. Maison de la forêt urbaine بيرديكاريس. اليوم الحال سخون شوية. المسار الرياضي. هنا داير لك خريطة الغابات. الثروة النباتية، كاين نباتات التشتت، البلوط الفليني، البلوط القرمزي، الاوكاليبتوس، الصنوبر، اليوكا. تبارك الله هادشي كاين. شنو هذا؟ الحفاق. شنو هذا؟ شي حنش هذا؟ كاين العقيب، الحرباء، الله، خنزير. يا سلام، كاين متف هنايا. هنا على اليسار ديالي ديري لك عين الماء، باحة النزهة، قصر بيرديكاريس، منظر صخرة الغراب. يلاه شنو نشوفوا هادشي. هنا كل شجرة جاري لك السميت ديالها، مثلا هذه سميتها الصنت الاسود، شجرة مميزة. الصنت الاسود. سمعوا الاصدقاء، سمعوا. الناس انا جاي كتستمتع لها بالاجواء، اللي جمع الطاجين، اللي جمع اتاي، قهوة، داكشي رائع. استمتعوا معايا بهاد الاجواء الغابويه. هنا نتذكر الاصدقاء، ردوا البال، النار، الحفاظ على التراث البيئي، البيئة هي الاولوية ديالنا، ما تنساوش هاد القضية هادي مهمة. واحد الزعلوله على شكل قليب. شنو هي هاد الزعلوله؟ هنا كيتصوروا. الله الا زعلوله، زعلوله وكيتصوروا في نفس الوقت. عشقات متسلقه. اش هادي؟ شنو هي هادي؟ بلوط الزام. شكال هاد السميت هادو، الله الا شكال. حتى الشجر تبارك الله قداش. الواقع ماشي هو التصوير. شوفوا معايا هذا المنظر، تبارك الله على منظر. يا سلام يا سلام. احنا رجعنا للشاطئ عاوتاني، انا ويحيى نقصروا الكره. كاين يحيى الشاطئ طنجة ينادينا، طنجة يا العالية راسي ما عندي باقي، يا طنجة يا العالية. اليوم طالع نهار ليا في طنجة، كنستمتعوا بالاجواء. اي ما جاني برد شوية عاوتاني. يا ايوا نقصر دابا مع الخوادري، نقصر مع الزعيم الكره. انت كلشي. انت gaucher ياك؟ Gaucher. اصحابنا شتا بعيد. راه كاميرا. واحد الباخرة بغات تدخل طاقة السخط، بغات تدخل الميناء. الجو صباح زوين اليوم الحمد لله، جو رائع. نعم؟ بغيت نعومو، نتردد عاوتاني، نتردد في هاد العومان هذا. السلام عليكم الاصدقاء، كلشي مزيان بخير؟ ما هو ثالث نهار ليا في طنجة، مرحبا بكم في هاد الاجواء الطنجاوية. دابا بقى الغروب شي نص ساعة تقريبا، غروب الشمس. ما صورت الصراحة اليوم بنهار، ما درت حتى شي activité لي spéciale، بقيت غير في الدار ما صورت والو. وطن ان شاء الله راه غادي نتحركوا عاوتاني. الماء راه بان لي سخون شوية. مرة واحدة اللي عملت فيها ديال طنجة، والله إلا مرة واحدة. أورا الأصدقاء راه بدا الغروب. شوفوا معي الأصدقاء الأجواء الليلية في طنجة، شي واحد الإحساس زوين. La vida loca. صراحة شي واحد الشعور صافي. دابا راه غربات الشمس، غربات من ديك الجهة، من غربات. الكورنيشة. قلت لكم اليوم هو آخر نهار ليا، ماشي المهم آخر نهار، المهم غدا إن شاء الله غادي نصبح، وديك الساعة إن شاء الله غنشدو الطريق إن شاء الله بإذن الله. اللي في راسي أنه غنمشيو لشفشاون، ولكن باقي ما مأكدش. راه ماكدونالد ليا، ماكدونالد. هذا محج محمد السادس. سمعتوا معايا بالاجواء الليلية في طنجه. يا سلام. ملعب الكبير ديال طنجة. يا سلام على منظر الجزيرة، يا سلام يا رب.